فلقد عداك زمانه وازهد فعمرك مر منه الأطيب ذهب الشباب فما له من عودة وأتى المشيب فأين منه المهرب دع عنك ما قد كان في زمن الصبا واذكر ذنوبك وابكها يا مذنب واذكر مناقشة الحساب فإنه لا بد يحصى ما جنيت ويكتب لم ينسه الملكان حين نسيته بل أثبتاه وأنت لاه تلعب والروح فيك وديعة أودعتها ستردها بالرغم منك وتسلب وغرور دنياك التي تسعى لها دار حقيقتها متاع يذهب والليل فعلم والنهار كلاهما أنفاسنا فيها تعد وتحسب وجميع ما خلفته وجمعته حقا يقينا بعد موتك ينهب تبا لدار لا يدوم نعيمها ومشيدها عما قليل يخرب فاسمع هديت نصيحة أولاكها بر نصوح للأنام مجرب صحب الزمان وأهله مستبصرا ورأى الأمور بما تؤوب وتعقب فعليك تقوى الله فالزمها تفز إن التقي هو البهي الأهيب واعمل بطاعته تنل منه الرضا إن المطيع له لديه مقرب واقنع ففي بعض القناعة راحة واليأس مما فات فهو المطلب فإذا طمعت كسيت ثوب مذلة فلقد كسي ثوب المذلة يشعب وابدأ عدوك بالتحية ولتكن منه زمانك خائفا تترقب واحذره إن لاقيته متبسما فالليث يبدو نابه إذ يغضب إن العدو وإن تقادم عهده فالحقد باق في الصدور مغيب وإذا الصديق لقيته متملقا فهو العدو وحقه يتجنب لا خير في ود امرئ متملق حلو اللسان وقلبه يتلهب يلقاك يحلف أنه بك واثق وإذا توارى عنك فهو العقرب يعطيك من طرف اللسان حلاوة ويروغ منك كما يروغ الثعلب وصل الكرام وإن رموك بجفوة فالصفح عنهم بالتجاوز أصوب واختر قرينك واصطنعه تفاخرا إن القرين إلى المقارن ينسب إن الغني من الرجال مكرم وتراه يرجى ما لديه ويرهب ويبش بالترحيب عند قدومه ويقام عند سلامه ويقرب والفقر شين للرجال فإنه حقا يهون به الشريف الأنسب واخفض جناحك للأقارب كلهم بتذلل واسمح لهم إن أذنبوا ودع الكذوب فلا يكن لك صاحبا إن الكذوب يشيل حرا يصحب وزن الكلام إذا نطقت ولا تكن ثرثارة في كل ناد تخطب واحفظ لسانك واحترز من لفظه فالمرء يسلم باللسان ويعطب والسر فاكتمه ولا تنطق به إن الزجاجة كسرها لا يشعب وكذاك سر المرء